حيل عاجبني اروح للصين واصور لكم فلوقات. ثاني اكثر دولة بيها عدد سكان هي الهند. الهنود يا اخي من كثر ما عددهم كبير، تلقى الاغاني مالتهم على اليوتيوب موصلة مليارات المشاهدات. ناس يخربون على مواقع التواصل الاجتماعي. شايف من تسوي حساب على الفيسبوك باسم بنية، ايش كم هندي يدز لك طلب صداقة، ما اعرف منين يطلعوا لك. ما تشوفون المشاهير الهنود ما يمثلون ويا اجانب، يمثلون بس ويا ارواحهم، لان ما يحتاجون، هم اصلا مشاهير ببلدهم وهذا الشيء كلش كافي، مليار شخص يعرفهم، عكس الفنان البحريني المسكين. يا اخي خلاص خلاص. الهند دولة فقيرة وناسها أغلبهم فقراء، بحيث يضطر الشخص هناك يشتغل 6 ساعات حتى يوفر بس وجبة مال طعام. شوفوا، على الرغم من انه احنا مصنفينه اسوأ دولة بالعالم، لكن احنا احسن من غيرنا بهواي، وهذا الاحساس ما راح تفهمه منظمات التقييم، لان هذا الشيء متأكد بس العراقيين يعرفوه. احنا احسن من كوما دول مستقرة، واحنا اذا استقر.